Bonjour يا سيدي كابن سيدك. اليوم قررت اني نعمل اول مرة في حياتي خبزه جاتو. مستانسه الحق نتاع ربي، كل ما نجي نعمل خبزه جاتو نشري préparation حاضره ونخدمها. Donc اليوم تشجعت، اما فما علاش، واذا كنت تحبوا تعرفوا علاش تبعوا لاخر الفيديو. باهي سيدي، هاني خلطت البودر كلها مع بعضها. هذوما اربع عظيمات، امورهم واضحه. نحطوهم باليد. كاس حليب، باش نعمل شطر زيت نباتي حق، خاطر نخاف لا تجيني رزينه بالزيت زيتون. ساعات هكاكا تجيني قوية بالزيت زيتونه، ما نحملهاش. Donc نحطو زيت زيتونه. الحاجة اللي ناقصتني اللي هي ماء العطرشيه، الله غالب ما لقيتش. انا والله عندي قداش شهيتها خبز تدرا، خاطر كي كنا صغار امي ديما تحضرها لنا، اما انا ما تجرأتش اني نعملها. امانه تو باش نقول لكم شنو الحاجة اللي خلتني نتجرأ اني نعملها. يا سيدي كيف سيدك، انا البارح نسكرولي على الفيسبوك، يا اخي نلقى واحدة نعرفها، معناها واحدة على الفيسبوك نعرفها، ما عارفه هي الحق ما قابلتهاش مني ليها معناها، اما نعرفها شكون، ومعناها نشوف les publications نتاعها، نلقاها هبطت ال recette هذه وقالت لي هي ال recette نتاع امها الله يرحمها، واللي قالت هاكا استعملوا ال recette وترحموا عليها. انا انسانه حساسة. قمت الصباح قلت نعرفش، قمت الصباح قلت اسمع لي نعملها الخبز. سامية الله يرحم ميمتك، راني جربتها الخبزة نتاع الدرون، ان شاء الله تجيني باهيه. انا لا غالب راني مانيش فالحه في التطيب، معناها كيما قلت لكم انا هذه اول مرة نطيب، و juste ترحما على ميمتك. انا خاطر طف علاش انا حسيت بيك، على خاطر عندي صاحبتي من هنغاريا، امها توفات توا عندها مريضه، كل مرة تقعد تبكي تقول لي اسمع الحاجة اللي غاضتني اللي انا ما تعلمتش نطيب معناها مع عند امي، وكي يجي العيد ومعناها ونتفكرها ونتفكر اللي انا ما نجمش ناكل ماكلتها نتوجع على الاخر، معناها نحس بها ونحس بوجودها. فربي يخليكم امهاتكم الكل وتعلموا ما عندهم الماكلات اللي هم يعرفوا يعملوهم مادام مازالوا حيين ومادام ربي يطول في اعمارهم. هيا نشوفوا الخبزة نتاع الدرع نتاعنا كيفاش باش تطلع. هي normalement حطت الفاكهة، انا عندي الدرع بالفاكهه، امي ربي يفضلها عملت لي درع بالفاكهه، ديك علاش ما زدتش الفاكهة فوق. En plus والله لا نعرف عندي فاكهة ولا لوش، كي لقيت فاكهة نحط فوق بوفريوه، رشيتها بالبوفريوه من فوق. شوف normalement ناخذ حسن جدا عليها هذا. والله اول مرة نعمل معناها خبزه جاتو بجهدي مش préparation. يا سيدي كي سيدك الخبزة نتاعنا حضرت حضرت حضرت. اي نوريها لكم، شوف تبارك الله محلاها، والله فرحانة بها على الاخر. هذايا تعرف شنو انجازاتي، اول انجاز ليا. شو محلاها طلعت، تبارك الله تبارك الله تبارك الله، قداشني فرحانة به. نحلوها. اش قالكم فيها؟ زعما والله باهية، والله niveau يا باهي صدقوني، هي ال recette ظاهرة باهية، وانا زادة مستوايا تحسو تحسن في التطيب. انا ما عادش نجم نستنى، لازمني نقص. اوه vraiment نوريها لكم. جميلة. والله قداش فرحت بها. مازال كاش طلعت. والله تحسني نجحت، ال niveau متاعي تبارك الله. ها اسمع، باش ما تقولوش خبز الجاتو متاعي منظر كهو، نذوقوها جميع على الفاز. Honnêtement بنينة، طلعت فالحة في الاخر، طلعت نعرف نطيب. كانت ناقصتني الإرادة، والإرادة لقيتها اليوم. شوف، مرة أخرى merci beaucoup سامية، وربي يرحم ميمتك، وإن شاء الله ديما فرحانة، وربي يبقى عليك الستر. Bye bye.